السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. هادنا إن شاء الله غادي نشوفو تيوريم دو سوبربوزيسيون. دونك ما تنساوش تشاركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات على بركة الله. دونك غادي نبداو بواحد l'introduction. Dans un circuit linéaire, le courant produit par plusieurs sources de courant indépendants est égal à la somme du courant produit par chaque source prise isolement. دونك من هاد الانتروديكسيون كنعرفوا بان في واحد السيركوي كيكون عندنا جوج دو سورس دو طونسيون او بيان دو جينيراتور كيعطيونا كما كنقولوا لينيرجي. دونك في هاد الشيما هادي كنحاولوا نعرفوا شنو هو لو كورون دو شاك برونش، لو كورون دو شاك برونش. دونك غادي نخدموا على واحد ليكزامبل باش نفهموا التيوريم دو سوبربوزيسيون. Considérons le schéma électrique suivant et tenons de déterminer quel est le courant dans chaque branche. سمينا هادي schéma de base pour le sens du courant. كما كنشوفوا هادي شيما دو باز، عندنا دو سورس دو طونسيون O1 et O2. عندنا واحد فيه 72 فولت وواحد فيه 18 فولت. عندنا 3 ريزيستانس. كما كنشوفوا الشيما نتاعنا هي هادي. دونك بغينا نعرفوا شاك برونش شحال عنده لو كورون ديالو. دونك علاش سميناها شيما دو باز؟ حيت بحال اللي كنحط انا او ديبار لو سونس دو كورون. دونك اختاريت انا الاي في هاد لو سونس هذا. دونك هذا هو الريفيرونس، والاي 1 هابطه ليا والاي 2 هابطه ليا. دونك هاد لو سونس دو ريفيرونس غادي نحتاجو من بعد. دونك عقلوا مزيان بان في لو سونس دو كورون ضروري خاصني ندير واحد لا باز ونعتمد عليها، ومن بعد كنردها هي الريفيرونس. دونك انا غادي من بعد غادي نعرفوا علاش اختارينا هاد لو سونس هذا. ممكن نختاروا سونس واحد اخر، ولكن فيما خديتي شي حاجه اعتبرها هي الريفيرونس. دونك اعتبرها هي الريفيرونس حيت من بعد غادي نحتاجوها. دونك انا الشيما دو باز اللي خديت انا خديت لو جينيراتور او 1 عطيني واحد الاي وهبط لي على الاي 1 وهبط لي على الاي 2. دونك انا بار اكسبيريونس كنشوف لو جينيراتور اللي عنده غون فالور هو اللي كناخذو بحال اللي كيعطي السيركوي نتاعي، هو اللي كيفورني لينيرجي السيركوي نتاعي. باغ كونطخ الا خديت 18 راه قليل بالنسبه 72. دونك انا بار اكسبيريونس من بعد تبقاو تخدموا الثمن بزاف غادي تلقاو ديما الجينيراتور اللي عنده لا فالور بليكون هو اللي كيفورني لينيرجي الشيما او بيان السيركوي. دونك ممكن ناخذ حتى لو جينيراتور او 2، مي انا كنفضل باش ما ندخلوش في هذيك التفاصيل ديال الموان بزاف حيت غادي يتخربقوا. المهم ديما خذ البلي فاسيل، ديما سير البلي فاسيل. دونك غادي ناخذوا لو سونس دو كورون تاعنا. الاو 1 هو اللي كيفورني لينيرجي. دونك اي لو كورون توتال، الاي 1 كيمشي ليا على الار 2 والاي 2 كيمشي ليا الار 3 وكيدوز ليا على الاو 2. دونك انا نعتبر بان هذا هو لو سونس دو كورون دو ريفيرونس. دونك على بركه الله. دونك d'après théorème énoncé ci-dessus, le courant dans chaque branche résulte de courant traversant cette branche. دونك كما كنشوفوا بان غادي نحاول نقسم لو طرافاي نتاعي اون دو بارتي. دونك البارتي الاولى سي لا سورس دو طونسيون او 1 اجي سول اي 2 اجي سول. زعما في الاول كنعتبر بان عندي جينيراتور واحد اللي هو او 1 هو اللي كيفورني على سيركوي كومبلي. ومن بعد في بارتي 2 كنعتبر بان سي او 2 اللي فيه 18 فولت اجي سول هو عاوتاني اللي كيعطي لينيرجي كومبلي. ومن بعد كنعمر واحد لو طابلو. بعد كنشوف بان الاو 1 هو اللي فورنا ليا. دونك هاد الاي تولي هي اي بريم والاي 1 هي اي 1 بريم واي 2 هي اي 2 بريم. ومن بعد فاش كيعطيني الاو 2 هو اللي كيفورني لينيرجي كتولي اي 2 بريم اي 1 بريم اي 2 بريم. دونك كما كنشوفوا خاصني ضروري دونك بروميير بارتي دونك هي هذه، دونك هي هاد لا لين هذه، ودوزيام بارتي هي اللي فيها او 2 هي هذه، و اون فينالمون غادي نخرجوا الاي توتال والاي 1 توتال والاي 2 توتال. دونك كنقول بان هادو بجوج بهم لا سوم الجبريك. دونك كناخذهم بلو سين تاعهم سواء كانوا بليس سواء كانوا موان. دونك نحاولوا نخدموا بروميير بارتي ومن بعد دوزيام بارتي، وفينالمون غادي نخرجوا الاي تاعي والاي 1 والاي 2 ولونسومبل كامل. دونك على بركه الله. دونك غادي نعتبر بان الاو 1 هو اللي كيعطيني لينيرجي، هو لا سورس دو طونسيون لو سول. دونك كنكور سيركويتي الاو 2. دونك بحال اللي كنكور سيركويتي كنردو خيط سلك واحد. دونك كور سيركويتي الاو 2. دونك الشيما نتاعي كيفاش كتولي ليا؟ الاو 1 عندي الار 1 ار 2 والار 3. دونك الاو 2 راني كور سيركويتيتو. دونك غادي نخدم الشيما نتاعي سامبل وغادي ندير لها الكالكول نتاعي، ولكن خاصني نعتبر بان الاي 1 بريم وخاصني نخرج اي 1 اي بريم والاي 1 بريم والاي 2 بريم.
Donc, on peut alors simplifier ce schéma de la manière suivante. En appliquant les règles V au chapitre des résistances équivalentes, donc quand je veux le R2 et le R3 sont en parallèle, donc عندهم même tension. Donc le R2 et R3 en parallèle, je vais dire R2 en parallèle avec R3, donc R2 fois R3 sur R2 plus R3. Donc 6 fois 3 est égal à 18, à 6 plus 3 plus 9, donc 18 sur 9 est égal à 2 ohms. Donc غادي نحاول نخرج la résistance équivalente نتاعي total. donc من بعد ما خرجت R2 3 اللي هي 2 ohms, donc R équivalent نتاعي شنو هي؟ غادي تكون هي R1 plus R1 2, donc هي R1 plus R1 2 3. Très bien. donc هذه راه R2 3, donc هي 6 plus 2, donc كيجينا اون سيري. donc هاد لونسومبل هذا اللي كان اون باراليل كيجينا اون سيري افيك ال R1. donc هي 6 plus 2 est égal 8. donc la résistance équivalente ديال هاد السيركوي هادي est égal 8 ohms, est égal 8 ohms. Très bien. Donc en appliquant la loi d'Ohm, on trouve le courant débité par E1. كما كنشوفوا عندي la résistance équivalente est égale 8 وعندي la source de tension. Donc en parallèle les deux. Donc la tension au borne de E1 est égale à la tension au borne de la résistance équivalente. Donc d'après la loi d'Ohm est égal E1 est égal à R équivalent fois I'. R équivalent fois I'. Donc I' est égal à E1 sur R équivalent. Donc il y a E1 على R équivalent est égal à 72 sur 8 est égal 9 ampères. Donc le courant I' est égal 9 ampères. 9 ampères. Donc نرجع للشيما نتاعي d'après loi de division de courant غادي نحاول نخرج لي كورون اللي بقاو ليا اللي هو I1' و I2'. donc كما كنشوف عندي I' هو كما كنقولوا التوتال والديفيزا سور I1' و I2'. donc d'après كما كنقولوا لوا ديفيزور دو كورون, donc خاص يكون عندي هما بجوج بهم ميم طونسيون. donc اون باراليل لي دو ريزيستانس R2 و R3. donc الا بغيت نعرف I1', donc شنو غادي ندير I1', donc هي لا ريزيستانس اوبوزي اللي هي R3 سور لا سوم فوا I' توتال. donc هي R3 لا ريزيستانس اوبوزي على لا سوم دو ريزيستانس فوا I توتال اللي هي I'. donc I1' est égal, donc هذه فاش نديرها remplacer, donc هي donc 3 sur 3 plus 6 اللي هي 9, donc 3 fois 9 est égal 27 sur 9 est égal هي 3 ampères. donc 3 ampères بالنسبة للI'. وممكن ما نستعملش هذا الديفيزور دو كورون بالنسبة لI2, ندير غير لوا دو نو لا سوم donc I entrant est égal I sortant ونخرج I2'. donc نكمل انا على I2' par diviseur de courant. donc I2 هي la résistance opposée على la somme des deux résistances fois I total. donc هي R2 fois R2 plus R3 على I' اللي هي I total. donc I2 est égal 6 d'après l'application numérique. donc من بعد ما خرجت les trois courants, donc I' و I1' و I2', donc غادي نحاول ندير نعمرو في الطابلو نتاعي, ولكن خاصني نغاردي نحضي المسائل ديالي اللي قلت لكم. خاصني نرجع للشيما دو ريفيرونس باش نحط لكل واحد لو سين نتاعو. دونك ديما كنرجع للشيما دو باز بور لو سونس دو كورون. شنو عندي فيها؟ عندي فيها الاي, دونك غادي يلي في هاد لو سونس. دونك فيما يكونوا لي دو شيما, دونك فاش نقول لو كورون غادي ليا في ميم سونس بالنسبه للشيما دو ريفيرونس كنعطيها بليس, ولا كان غادي معكس معها كنعطيها الموان. دونك كنشوف الاي في شيما دو باز كنلقاها هي عندها نفس لو سونس في اي', دونك كنعطيها بليس, دونك هي بليس 9. دونك الاي 1 كنلقاها هي ميم سونس بالنسبه لاي 1', كنلقاها دونك غادي نعطيها بليس 3. والاي 2 دونك حتى هي هابطه ليا, دونك حتى هذه هابطه ليا عندهم ميم سونس, كنعطيها البليس 6 امبير. دونك ما عنديش مشكل بالنسبه للبريمير بارتي. علاش؟ لي كورون اللي خديت في شيما دو باز هما نفس لو سونس اللي خديت في شيما الثانيه ديال البريمير بارتي اللي كان فيها الاو 1 هو اللي كيفورني لينيرجي الكتريك.
دونك فاش كنبغي نحط انا لو سين تاعي واش بليس ولا موان خاصني نرجع للشيما دو ريفيرونس اللي خديت دونك هذاك لو سونس ديال اللي خديته في الاول هو اللي كيعطيني واش بليس ولا موان ديال هذيك لي فالور اللي خرجوا ليا دونك انا فاش لقيت بان لو سونس دو كورون بالنسبه للبريمير بارتي راه هما نفسهم ديال دو ريفيرونس اللي خديتها شيما دو ريفيرونس دونك غادي ياخذوا ليا كاملين بليس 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 دونك ندوز للدوزيام بارتي دونك ندوزو نشوفو دوزيام بارتي اللي غادي يكون فيها او 2 هو لو سول جينيراتور اللي غادي يعطينا اللي كيفورني لينا لينيرجي الكتريك دونك سي او 2 اجي سول اون لو شيما الكتريك سويفون دونك الشيما تاعنا غتولي هي او 2 غادي يعطينا كما كنقولوا هو اللي كيفورني لينيرجي دونك شاك برونش غادي نحاولوا نحتفظوا بنفس التسميه غير غادي تبدل لينا هذيك بريم غتولي لنا 2 بريم دونك هاد لا برونش هذا كتساعدني فيه او 2 دونك تولي هي او 2 بريم وهاد لا برونش هادي كتساعدنا في 1 تولي اي 2 بريم وهذه هي اي 2 بريم تري بيان دونك قال لك اون بو الوغ سامبليفي سو شيما دو لا مانيير سويفونت اون ابليكون لي ريغل في او شابيتر لي ريزيستانس اون باراليل دونك كنشوف بان R1 و R2 سون اون باراليل دونك R1 2 est égal هو البرودوي سور لا سوم دونك هي R1 فوا R2 على R1 بلس R2 دونك فاش كنشوفوا عندنا ميم ريزيستانس عندنا 6 دونك فاسيل باش نخرجوا لا ريزيستانس ايكيفالون il suffit de diviser واحد لا ريزيستانس سور 2 كما كنشوفوا هي 6 سور 2 est égal 3 دونك 3 اوم دونك كنشوفوا بان لا ريزيستانس ايكيفالونت هي R1 2 كتجي اون سيري افيك ال R3 donc R1 2 plus R3 donc il y a 3 plus 3 est égal 6 donc la résistance équivalente ديال هاد الشيما هادي est égal 6 ohm 6 ohm très bien من بعد ما خرجنا لا ريزيستانس ايكيفالونت ممكن نخرجوا لو كورون توتال دونك كنشوف بان هذا لو جينيراتور عنده واحد لا طونسيون دونك لا طونسيون كنشوفها اون باراليل افيك لا ريزيستانس ايكيفالونت donc la résistance équivalente sont montées en parallèle avec le E2 donc يكون عندهم même tension E2 est égal هي par loi d'Ohm هي R équivalent fois I2 prime fois I2 prime حيث عندنا I2 هو اللي في الدوزيام بارتي هو لو كورون توتال دونك كنشوف بان ال I2 est égal هو ال E2 على R équivalent هو 18 sur 6 est égal 3 ampères 3 ampères très bien من بعد ما خرجنا لو كورون توتال ممكن نخرجوا le courant I1 2' ou I2'. Donc par diviseur de courant, كنشوف بأن ال I2' est égal هو la résistance opposée donc هو فين ديزنا على ال R1 donc la résistance opposée المقابلة ديالهم donc هي ال R2 غنقسم على لا سوم ديالهم ونضربو في ال I total اللي هي I2 donc I2 2' donc كنشوف بأن ال R2 هي 6 على R1 plus R2 6 plus 6 est égal 12 fois 3 est égal 1,5 ampères donc d'après l'application numérique ونرجع ل I1 donc هو la résistance opposée المقابلة اللي هي R1 على la somme ديالهم fois ال I total اللي هي I2 2' donc كتخرج ليا حتى هي 1,6 donc خرجوا ليا لي دو courants sont égaux donc كنعرف بان عندهم la même résistance فاش يكون عندهم même résistance كيكون عندهم même courant même tension donc فاش يكون عندهم نفس لا ريزيستانس كيكون عندهم ميم كورون اي ميم طونسيون تري بيان دونك من بعد ما خرجنا لي كورون ديال دوزيام بارتي دابا غادي نزيدو باش نعمرو لو طابلو نتاعنا دونك من بعد ما عمرنا البريمير بارتي غادي ندوزو للدوزيام بارتي دونك الدوزيام بارتي غادي نسترجع شيما دو ريفيرونس دونك الاي هي هذا الاتجاه ديالها هو لو سونس الاي هو هذا لو سونس والاي 2 هو هذا لو سونس دونك انا عندي الاي 2 دونك شوف كي غادي ليا دونك طالعه دونك عندها لو سونس اوبوزي دونك كنمشي كنلقى الاي 2 كندير لها موان 3 علاش جاتني لو سونس انفيرس مع ديال الريفيرونس دونك غادي تجيني هي الموان 3 يعني كما كنشوفوا الاي 2 بريم عندي فيها موان 3 علاش حيت عندنا هاد لو سونس دو كورون ديال اي 2 بريم جاتني معاكس مع الاي 2 ديال الريفيرونس ندوزو الاي 1 هابطه ليا والاي 1 دو ريفيرونس هابطه دونك عندهم ميم سونس دونك خليتها هي 1,5 نجي عاوتاني الاي 2 الاي توتال عندي دونك هي طالعه ليا دونك هو هذا الاتجاه ديالها وكنشوف بان في الدوزيام بارتي هابطه ليا دونك كنعرف بان عندهم سونس انفيرس دونك غادي ندير لها حتى هي موان دونك 1,5 اللي خرجت لينا دونك هاد التعمار ديال هاد لو طابلو مهم بزاف هو اللي كيعطيكم
كما كنقولوا لو سين ديال شاك غروندور في بروميير بارتي و دوزيام بارتي دابخي كما كنقولوا هاد الشيما دو ريفيرونس. دونك من بعد ما خرجنا جو ريبيت هاد لابارتي هادي كنقول بان باش نعمر هاد الطابلو هذا نتاعي خاصني نرجع لو شيما دو ريفيرونس نتاعي اللي خديت فيها لو سونس دو كورون. كنشوف بان الاي 2 غاديه في هاد لو سونس وطالعه وهذه هابطه دونك خاصني ندير لها موان دونك هي 3 موان 3. وبالنسبه لاي 1 عندي هابطه وهذه هابطه دونك عندهم ميم سونس دونك بلس 1.5. وكنشوف الاي توتال بالنسبه اللي هابطه ليا في هاد دوزيام بارتي كنلقاها هنايا طالعه ليا حيت هنا هذا هو البليس طالعه ليا دونك عندهم سونس انفيرس غادي ندير لها موان 1.5. تري بيان. دونك من بعد ما عمرنا لو طابلو نتاعنا بالبريمير بارتي والدوزيام بارتي شنو كتبنا هنايا غادي نكتبوا بان التوتال هو الاي 1 البريمير بارتي غادي نديروا لهم لا سوم الجبريك كما كنشوفوا بان الشيما تاعنا وبيان الشيما دو ريفيرونس دونك هي الشيما نيميرو 1 بلس الشيما نيميرو 2. دونك كما كنشوفوا عندنا الشيما الاولى كان فيها الاو 1 هو لو سول جينيراتور اللي كيعطينا لا طونسيون والشيما 2 كان لو سول جينيراتور هو الاو 2. دونك خرجنا لي كورون تاعنا في البريمير بارتي والدوزيام بارتي شفنا الشيما دو ريفيرونس حطنا لو سين ديال شاك كورون ومن بعد غادي ندوزو كنعرفوا بان لو كورون توتال اللي هو لا سوم الجبريك ديال لي دو كورون اللي خرجوا ليا في البريمير بارتي والدوزيام بارتي. البريمير بارتي كانت عندي باغ اكزومبل اي توتال دونك هي 9 موان 1.5 دونك غندير لا سوم تاعهم غتجيني هي 7.5 دونك الاي توتال اللي هي 7.5. الاي 1 دونك عندي بجوج بهم بوزيتيف دونك هي 3 بلس 1.5 دونك هي 4.5. وعندي الاي 2 دونك عندي فيها بلس 6 موان 3 ايتيغال 3. دونك هاد التوتال هذا هو كما كنقولوا لو كورون ريال ديال شاك برونش ندوزو نشوفوا الشيما تاعنا. دونك فاش كان عندنا دونك اون بلو فيغوري لو كورون ريال دونك هذا اللي بالبلو راه عندنا اون كورون ريال بلو روج سلوي اللي عطانا الاو 1 والفير اللي عطانا الاو 2. دونك كنشوفوا الاو 1 عطانا هو هذا 9 وعطانا 3 وعطانا 6. بالنسبه للاو 2 عطانا 3 عطانا 1.5 وعطانا 1.5 ولكن لو كورون توتال هو لا سوم الجبريك ديالهم هما دونك اللي هو 7.5 وجانا فيه هنا 4.5 دونك 3 بلس 1.5 وهنايا 6 موان 3 ايتيغال 3 امبير. دونك الشيما تاعنا ريال هي هذه. دونك لو جينيراتور اللي كيفورني لينيرجي لهذا السيركوي هذا اللي هو الاو 1 علاش عنده لا فالور كبيره على لا فالور ديال او 2 دونك عطانا الاي توتال هي 7.5 عطانا الاي 1 دونك هنايا واحد البوان اللي عندنا فيها ان نو اللي تفرق ليا فيها لو كورون دونك الاي 1 خدات 4.5 امبير والاي 2 خدات 3 امبير دونك لا سوم ديالهم غادي يعطيوني الاي دونك دابخي لوا دو نو. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وتوفقت في الشرح ديال تيوريم دو سوبربوزيسيون. نتلاقاو فيديو قادم باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.